السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ كتسولوني شنو تنخدم دائما. هذا هو الثوب اللي حطيت لكم البارح، حطيته لكم. هادشي فاش خدامه. هاد السيد باغي هاد الطرزه بحال ما هكا بهاد les détails كاملين. كل واحد تنخدم ليه الموديل اللي كيبغي. كيكون عندي حتى ال simple موجود، بحال القبيه simple، سروال simple. هاد ال manteau هذا ماشي تركيا ولكن بروميان زوين، حيت هذا فيه ال deuxième حتى هو كاين واحد الفرق بيناتهم بسيط. المهم داخل فيه واحد نسبه البوليستير ماشي بحال ديال تركيا كيكون 100% قطن. المهم وال côte ديال هذا اللي كتشوفوا تركيا. الا بغيتوني نشارك معكم الطريقة ديال الخياطة ديال هذا الموديل، خاصة ال col. ال col هو اللي ما عمرني ما صورت معكم هذا ال col. الا بغيتوني نشارك معكم راه نصورو نحطو لكم. بالنسبة لهاد السيد اللي خدمت ليه يعني هاد الموديل، هو اللي بغى هاد الشكل هذا وهاد les détails كاملين، اي حاجة كتشوفها هو اللي طلبها. وبالنسبة للون هو ديال الفاك، واغلبيه هاد اللون ال gris والكحل هو اللي تنخدم فيهم بزاف. واللي كيبغي يخدم يعني كيقول لي شنو اللون ندير. هاد الثوب فيه جميع الالوان، ال grammage ديالو زوين، راه غليظ وكيخرج كيسلك يعني في الثمن. بالنسبة لهاد ال ensemble اللي حسبتو ليه ثمن الجملة 100 درهم، 100 درهم ثمن الجملة، ولكن ماشي 10 البياسات ولا. بالنسبة للطرزه خاص ضروري تكون 200 بياسه او لا اكثر باش كنخدم الطرزه، حيت ما يمكنش ليا نخدم اللي بغى الطبعة. حنا عندنا مطبعة نطبع لك اي طبعه بغيتيها وكل حاجة والثمن ديالها، والعدد حتى هي خصو يكون كبير يعني، حيت هادشي كيبغي العدد، ما فيش واحد الربح كثير يعني، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين. الجيب ديال هذا راه simple، ماشي بحال الموديل اللي حطيت لكم ديك المرة oversize. Les détails ديالو ها هما صورت معاكم. الا بغيتوني نشارك معاكم هذا ال côte كله خيط تركي هذا. الا بغيتوني نشارك معكم الطريقة ديال هذاك ال col، بزاف الناس كيوحلوا فيه يعني باش تخدموه بالزربه، يعني طريقه ديال المعمل. مرحبا، ما كاين حتى مشكل. واللي بغى شي commande يتواصل معايا في النمرة التليفون كنحطها لكم دائما كاينه في القناة. اللي بغى شي موديل، كنخدمش انا غير survêt، كنخدم بزاف ديال الموديلات، العبايات. المهم حتى تجي وقتهم واللي خدمتو راه غنشاركو معكم، غير على حسب الوقت. بعض المرات ما كيشدش ليا الوقت باش نمونطي فيديوهات، والفيديوهات كيديو الوقت في الصراحة في الخياطة ديالهم. بالنسبة لهاد السلسلة وهاد الشيء كلشي هاد les détails من الاختيار ديال هاد السيد اللي خدمتهم ليه، يسخر ليه. الناس اللي كتخدم كتبيع في الادز راه كنخدم معاهم، مرحبا. الموديل اللي بغيتو، اغلبية كيديروا هاد les packs، اغلبية صحاب الادز كيديروا pack، لا في السروال لا في القبيه لا في ال survêt لا في l'ensemble اللي كان كيكون gris والكحل يعني. وعاده الا طلبوا ليهم اللون تيخدموا اللون. واللي كنشارك معكم دائما في الخياطة ديالو هو ال gris، ال gris بزاف، حيت كيبان ليا غير حيت كيبان ليا في التصوير وصافي. اما راه نشارك معكم حتى الكحل، اي لون ما كاين حتى شي مشكل. كنشوف غير اللون اللي كيبان في الكاميرا، حيت دائما الكحل بحال دابا هذا راه كحل noir مزيان foncé، ولكن ما في الكاميرا ما كيبانش مزيان. والله يسر الجميع. انا ما كنخلي عليكم حتى شي حاجة عرفني عليها الله، ما كاين حتى مشكل. اللي بغى الثوب حتى هو راه نصيفطو ليه، اللي بغى الطريقة ديال الخدمة نحطها، وهادشي اللي كاين. اللي بغى يخدم شي موديل وبواحد quantité، غير ما تكونش مثلا الطبعة بالكادر وما تكونش طرزه، quantité صغيرة نخدم لك quantité صغيرة، هادشي اللي كاين. اي والله يسخر الله ييسر. بالنسبة للاستيك كيسولوني شنو لاستيك اللي حسن. انا راه في اي موديل تنخدمو ولو الكولون هذا، اي موديل كنخدم لاستيك spécial. اللي بغى لاستيك spécial راه 35 درهم، واخا دورو كازا كاملة ما تلقاوش بالثمن، لانني تناخذو من الشركة. اللي بغى نصيفطو ليه، ما كاين حتى شي مشكل مع السلعة ولا مع الثوب، fourniture، الطبعة، المهم اللي كان. هنايا هاد ال couture هادي راه كنبين لكم انها معاوده. السيد هو اللي بغى هاد الشيء، حتى من لاستيك لتحت درت ليه 3 سنتيم في العرض، هو اللي بغى هاد لاستيك بهاد العرض بهاد les détails كاملين. ولاستيك كما قلت لكم spécial، دائما spécial كيتصبن وكيبقى واقف، وهذاك العادي راه هو ما تيجر حتى راسو، هو تيديروه الناس على حساب، حيت الا كانت البياسه رخيصة، ولكن من الاحسن بنادم يزيد واحد شوية ويخدم spécial. وانا اللي بغى من عندي لاستيك راه كناخذو بالجملة، لاستيك 35 درهم مخير spécial. وهادشي اللي كاين. هذه السلعة ديالو جاوه تقريبا 4 الكوليات. الله يسخر للجميع، الله ييسر لي وليكم. ما تنسونيش اللي بقى معايا حتى لدابا، ما تنسانيش في التعليق و j'aime والتعاليق. راه ما كنشوفش شي تعاليق حتى كيدوز واحد المدة عاد الا بان ولا ما بانش. حاولوا ديروا لي التعاليق مضوبلين باش الا ما جاوبتكمش عرفوني راه باقا ما شفتوش. هنا هاد السيد هذا راه كنت شاركت معكم شحال هادي، سولني على ال sens ديال الثوب، راه انا راه كنت جاوبته، راه غير ما شفتوش نتوما الفيديو، راه كنت حاطه انا هاد الفيديو مجاوبه عليه. دائما كنخدم بال sens مقاد، ما كنديرش contresens الا في الجيب، واحيانا وبعض المرات ماشي دائما. يعني حاولوا الخطوط يكونوا على طول، ضروري في اي توب molletonné على طول، ما كتخدمش ال molletonné contresens نهائيا. هنا راه كنسولني واحد السيد وباقي كطرحوا عليا الاسئلة في الخاص، راه الا الجيب في حاله نادرة، يعني الا ما خرجكم الجيب صافي حطوه contresens وصافي راه كيدوز، ولكن من الاحسن حتى هو الجيب يكون في نفس ال sens مزيان، لا من ناحية ال côte لا من ناحية كلشي. ما تنخدموش في ال survêt كاملة الا عاوتاني القب حتى هو ماشي مشكل ديرو contresens، ولكن من الاحسن يبقى في نفس ال sens باش يجيكم يعني الدورة ديال العنق تجي مخيرة مزيانه. والله يسخر للجميع. هذا الفيديو راه انا مجاوبه عليه شحال، دائما شوفوا الفيديوهات القدام، حاولوا ترجعوا الفيديوهات القدام راه فيهم بزاف ديال الافادة، وحاولوا تبارطاجيو معايا القناة، ولا بغيتوني نشارك معكم الطريقة ديال اي حاجة كتبوا لي في التعاليق. السلام عليكم أستاذة مريم أدواب، لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله، الله يعطيك الخير، شكرا لك بزاف. كنتبع القناة ديالك في اليوتيوب، الله يعطيك الخير. بغيت نسولك واحد المشورة، واحد استشارة انت عندك مع ال molletonné. انا عندي هاد ال molletonné lycra ديال تركيا، بندير واحد الاستشارة الله يعطيك الخير. مثلا ملي كنفصلوا هاد الثوب هذا، ملي كتفصل على هاد الخطوط ياك لتحت، ماشي مشيتش، المهم يتخيل واش تخيط تنكيس ولا سميتو ولا على الطول تاعو، شتي راه كيبان الخطوط راه كاين لتحت ياك، هما الخط كاين لتحت ولا الخطوط تاعو كيجي بحال الجي، parce que هو في مترو وتسعين اللي فيه، هو كاين فيه متر تسعين اللي فيه في العرض ديالو، وهو زوين، هو كيخرج. انا واخدو في الدار البيضاء، انا واخدو في داك 80 درهم باش هذا باش شريتو الكيلو. وبين نسولك على استشارة أخرى ديال مثلا néo gradé، داك néo gradé ديال تركيا، واش تا هو مزيان كيخرج، تا هو كيخرج. شكون انا اول مرة كندير هادشي ديال الكيتمات وصافي، هادشي الكبير، هادشي الكيتمة الكبار، ديال الكيتمة الكبار دابا كندير خدام فيهم مزيان، خدام فيهم مزيان، الا جبتو مزيان نجبتو وخدام فيه. داكشي علاش بغيت ندير مع واحد المشاور كنستاشر. المهم راه المهم واش مزيان الخطوط تاعو يكونوا لتحت بحال هكا، واش هو هادي هي الفصالة الحقيقية ولا الفصالة الحقيقية كتجي بحال هكا. المهم انا ما فهمتش، ونولي وقول لي هاد الثوب واش مزيان، ما الثوب ما مزيان الثوب. المهم هو انا بالي مزيان، ما كيتحبب، ما كيخسر ما والو. هذا هو اختي مريم، وشكرا لك بزاف، شكرا.